كاب اف ام، الكلمة ليك. هيدلاينز. نبداو الهيدلاينز اليوم بالصحافة اليوم، واللي تقول الدبلوماسية الرئاسية تتحرك نحو أفريقيا في إطار معناتها الحضور الباجي قائد السبسي في الاتحاد الأفريقي، في قمة الاتحاد الأفريقي مع الاتحاد الأوروبي. نجم نقول كان امبارح الباجي قائد السبسي كان وصل لأفريقيا، خلينا نقول في السخانة تبارك عليه، حاضر في لتمثيل تونس. حسن بن عثمان يكتب عن الجزء الأول من النهضة في مهب الرياح، وفي جلسة بن سدرين حول رش طمس الحقيقة وتبرئة السياسيين، هكذا تقول الصحافة اليوم في صفحتها الثالثة. وفي تحقيق لها في الصفحة السادسة والسابعة التحولات القادمة في سوق الشغل، هل نحن مستعدون لظهور اختصاصات جديدة؟ نمشيو الى لابريس واللي تقول العقبة مجلس النواب الشعب بالطبيعة، فوت دو بودجي دو مينيستير دي زافير ريليجيوز، بوكو دو ديفي بو دو مويان. التصويت على ميزانية وزارة الشؤون الدينية، عديد من التحديات، القليل من المواد وقليل من الوسائل. نمشيو الى اخبار في الحقيقه يفرح، هو لو بري فيرما 2017 اتريبيي او تونيزيان نادر المصمودي. نادر المصمودي هذا هو بروفيسور رياضيات، ولد سنه 1974، توج البارح بجائزه فيرمات لعام 2017 للرياضيات. المصمودي يدرس في جامعه نيويورك، تحصل على ميداليه ذهبيه في الاولمبياد الدولي للرياضيات سنه 1992. قام بنشر جمله من المقالات العلميه في عالم الرياضيات، وحصل على علامة الامتياز في أكثر من 100 مقالة علمية، والبارح كان تتويجه بجائزة فيرمات هذه العالمية. نمشيو إلى جريدة الشروق واللي تقول الجنيدي عبد الجواد يتحدث للشروق ويقول النداء والنهضة يحميان بارونات الفساد، النهضة لم تتغير وكلام حافظ لا يعنيني. هذا في الصفحة السابعة. تصريح للقيادي في حزب المسار، أسرار خطيرة عن عصيان الإرهابيين في سجن المرناقية في صفحة 12. متى يعود المعتمد عماد الجهة، هكذا تسأل الشروق في الصفحة الخامسة. بطبيعة البطولة التونسية الافريقي والنجم لإطفاء الغضب وترجي للهرب، أكيد اليوم تتلعب الجولة 11 بطبيعة للبطولة الرابطة المحترفة الأولى لكرة القدم. وبطبيعة في القرارات الرابطة أكيد عودة لنا في الأخبار الرياضية في كاب سبور. نواصلوا مع جريدة الصباح واللي تقول عميد المهندسين التونسيين الصباح، لا يمكن إنكار وجود سوق لبيع الشهائد الهندسية، هكذا يقول عميد المهندسين، ورد الاعتبار للمهندس لا رجوع فيه. بين صخب جلول وهدوء بن سالم، الإصلاح التربوي عود على بدء أم استكمال للمشروع؟ وأخيرا نختم مع جريدة المغرب واللي تقول بعض العوائق ما زالت في الطريق، الانتخابات البلدية على الأبواب، فهل نحن على أتم الاستعداد؟ هكذا تسأل المغرب. ولقاءات أحزاب من اليسار والوسط، نقاشات لتشكيل جبهة في ظل سيطرة الخوف من تكرار الفشل. وعبد الله الرابحي كاتب الدولة المكلف بالموارد المائية يقول الحصر الأولي لأضرار فيضانات الجنوب تتجاوز 17 مليون دينار. وأخيرا الشرطة البيئية تسجل أكثر من 6000 مخالفة في تونس الكبرى فقط، خطايا مالية بين 40 و 60 دينار، وقريبا دخول في الجنحة وتصل خطيتها إلى 1000 دينار. نبدأ بزيارة رئيس الجمهورية للقمة الأفريقية الأوروبية اللي تصير في الكوت ديفوار، وشفناها بلان فورم، واستقبلوا الحسن والترى، وكان عناق بيناتهم. وكان معناها رئيس الجمهورية محل ترحب. القمة هذه يحضرها 83 رئيس دولة وحكومة ممثلين البلدان نتاعهم، زيادة على المنظمات الدولية والإقليمية والوطنية، وعلى ما يبدو باش يناقشوا عديد المسائل، منها الشباب والهجرة والأمن والسلم والشراكة الأفريقية الأوروبية. قلت أنا البارح إنه فرنسا الثوابت نتاعها هي تركيز على افريقيا الغربيه، الافريق دو الوست.
بالنسبه لي هذاك لو بريكاري. دونك حتى القمه الاوروبيه الافريقيه غاديكا، وشفت ماكرون مشى البوركينا فاسو، وقعت حادثه وانه طالبه نشدته على سنترال الكتريك، وحب ينكت هكايا، هو ثقيل معناها ريالمون، وقال لها جو سي با فوت بريزيدون جو رونفوا فوت بريزيدون. ورئيس البوركيني خرج ومن بعد رجع، وجماعه يقولوا لا مشى للتواليت. حسيته دخلت بعضها الامور اللي نيتي با معناها هكا اسي سولونيل وغيره، حب يكون زعما يذوم، لكن ينافي با دو ستيل. كي تشوف الفيديوهات هاي قاعده تدور، وجبدوا عليها لو باريزيان والفيغارو وغيره، وقاعده تدور معناها كالمسحه ثقيله، فهمت حاله. والرئيس البوركينابي خرج ورجع وشنو، والطلبه تسالوا والجرايد ولات كلها عمل انسيدون دبلوماتيك، وكي خرج الرئيس قال il est allé réparer la climatisation وغيره. اما ان توت ايتات كوز قمه مهمه، لكن تبقى ديما فرنسا رؤيتها هي افريقيا الغربيه اللي فيها بلدان قاعده تحقق في نسب نمو لا باس بها، لكن في نفس الان الرؤيه الافريقيه نتاع الفرنسيس غايبه، والفرنسيس يحبوا يدعموا هم القمه الاوروبيه الافريقيه. اكيد جدا باش نحكيو على مسائل كما قالوا الشباب والهجره والامن والسلم والشراكه اللي هي المواضيع الاساسيه. رئيس الجمهوريه بيان سور بالحضور نتاعو، خاطر لازم ندفع اليوم للدبلوماسيه. ثم ضعف كبير في الدبلوماسيه التونسيه في افريقيا، مع ان كان 10 تمثيليات دبلوماسيه في البلدان الافريقيه، ما عندناش عديد الخطوط الجويه مع افريقيا البريه ما قال حد لحد، باعتبار المعطيات الارهابيه والمشاكل اللي موجوده في ليبيا وفي النيجر وفي مالي، وكذلك تشاد وبوكو حرام ومناطق الساحل والصحراء، والمنظمات الارهابيه موجوده غاديكا، والدواعش ضدها، وما بعد دواعش اللي هو جونكسيون بين ما تبقى من داعش والقاعده في المغرب العربي، قاعدين يتحدوا مع بعضهم ويحبوا ياخذوا موطئ قدم غاديكا. يبقى هي مسائل أساسية، وخاصة قضية الهجرة يجب أن تطرح بثراوة ونقاشا معناها بعمق المسألة هذه. رئيس الجمهورية الحق ما عنديش فكرة على الكومبوزيشن مع مشاو معه رجال أعمال ولا عادة في زيارات كيما هكا ما يمشيوش، لأنها زيارات في أعلى مستوى مع وزير الخارجية ولا يمشي مع وزير الخارجية، لكن ممكن وأنه رئيس الجمهورية يعمل زيارات كذلك كما رئيس الحكومة وقت مشى للسودان ومشى للنيجر والمالي وتشاد. ممكن مهم جدا باش معناها زيارات ثنائيه بيلاترال ولا جهويه، ومهم ياسر. وانت تشوف اسرائيل البارح بنيامين نتنياهو قرر باش يحلوا سفاره مع رواندا اللي عرفت مشكله الهوتو والتوسي وماتوا 800 ألف واحد عام 94 على مشات دون لابروس. اليوم تعتبر من احسن بلدان العالم، واليوم الامريكان متلاوثين عليها وغيره، والاسرائيليين اليوم باش يحلوا امباسادور غاديكا. اي دونك ثم اشكاليه كبيره لافريك اليوم، الهروله لا ميلي فيغ لافريك كما قالت حنا رانت قبل، وموجود لا ميلي فيغ لافريك، لكن احنا كذلك يلزم نمشي. وقلت لك انا ذكرتك بالجمله نتاع دوغول قال فيغ لوريون كومبليكي جو مونفولي افيك اون ايدي سامبل، معناها عنده اون ايدي كلير نيت بريسيز باش يمشي لها، وهذاك اللي يلزم يكون بالنسبه لنا اما على مستوى الرئاسي او على المستوى الحكومي او حتى على مستوى الوزراء. مش معقول تونس اعطت اسمها للقاره الافريقيه او افريكا، تونس اليوم تلقى روحها على تخين في الدبلوماسية أولا مع أفريقيا، في التبادلات الاقتصادية مع أفريقيا، وكذلك في الخطوط خاصة الجوية مع أفريقيا، في حين أنه بعض الناس يقولوا إذا كان باش نعملوا الأوبن سكاي ممكن معناها الكومبنساسيون نلقاها عبر خلق خطوط رابحه. باش نعملوا خط تونس البناء هو تونس كوتونو باش يولي مرتين في الجمعه باش يدشنوا نهار 13 ديسمبر، اول رحله باش تمشي تونس على 15 ديسمبر. مهم جدا معناها على خاطر باش تجيب السواح وتجيب الطلبه وتجيب كذلك لي ترانزيتير وتجيب العباد التجار وتجيب كذلك السياحه الطبيه وتجيب عديد المسائل. معناها ثم نفي ملتيبليكاتور نتاع تعمل خط دائم كما هذا مهم جدا. وشفنا احنا كي عملت تونس خط تونس مونريال باعتبار القدره التنافسيه لهذا الخط ديما اكسيدونتير وربح وفيه معناها شيفر لافير باهي ودي بينيفيس. علاش؟ على خاطر ثم فرق يستغلوه للرجوع
كذلك الى افريقيا عن طريق تونس. كانوا يتخذوا قبل كان دوت ديستيناسيون منها اساسا في المغرب. دونك مهم جدا اليوم وانه السياسه تخدم الدبلوماسيه، وحضور هذه القمه الافريقيه الاوروبيه يجب ان تكون كذلك تقال فيها الاشياء بصراحه، لانه اوروبا شو يحبوا كيف احنا يحبوا يعملوا معنا هذاك لاليكا من l'association de libre-échange معناها وغيره لو تراكتي دو libre-échange، يحبوا في الكات ليبرتي فوندامونتال يشدوا كان ثلاثه: libre circulation des personnes لا، marchandises capitaux finance اي، اما بيرسون لا. اور ما تنجمش تعمل معايا اتفاقيه تبادل حر وقت اللي انت تولي حبس فورتغيس قلعه ما نجمش تدخلك، وانت تجي وقت اللي تحب وتجيب رؤوس اموالك وقت اللي تحب وتجيب خدماتك وقت اللي تحب. هذا ما يسمى في الاقتصاد السياسي التبادل اللامتكافئ، ليشانج انيغال. وليشانج انيغال هذا هو اللي ادى الى الاستعمار معناها في عديد البلدان والى التخلف وكذلك تنميه التخلف في بلدان معينه وغيره. دونك اليوم ممكن تطرح هذه المسائل في هذه القمه، وفي نفس الان نطلب كذلك من الدبلوماسيه التونسيه باش تلحلح شويه. بكل صراحه ولات مشكله كبيره هذه الدبلوماسيه نتاعنا الرقده والتمنجي والجود السبعه، واللي ماهيش قاعده تتحرك، مش اني با ان دو بروسبكتي في البوتنسياليتي جديده، والعالم اجمع قاعد يتحرك. الجزائر شوف كيفاش تتحرك، المغرب كيفاش تتحرك، مصر كيفاش تتحرك، المالطيه موجودين اليوم عندهم امباشادور في ليبيا، الطلاين عندهم وجود، حتى اليوم شفت الطلاين دخلوا على الخط حتى في قضيه النووي الكوري الشمالي. الدبلوماسيه شفت ايران وتركيا وقطر والاتفاق عملوه مؤخرا، واحده توانسه ما زلنا في الغونغون وما زلنا معناها في دبلوماسيه الحق ماهيش فاعله وما عندهاش حضور كبير. اون توت ايتا دو كوز مهم جدا الزياره نتاع رئيس الجمهوريه، ومهم هذا اللقاء القمه الاوروبيه الافريقيه، لكن كذلك يجب ان تقال فيها الاشياء ايجابيه. اكيد نستناو في النتائج نتاع الزياره هذه، واسبيرون ان نحققوا نجم نقولوا تقدم ولا تطور على مستوى العلاقات التونسيه والافريقيه. نفس القاره واحنا مازلنا احنا بوابه القاره ومازلنا مؤخرين. اكيد جدا، وسبع ياسر البلدان انتريسي بار تونيزي باغ اكزومبل. وزير السياحه مالا مشات للصين جاوها الشنوا قالوا لها احنا باش نعملوا اون ليني تونس بكين، رغم اللي مش موجودين ياسر سياح، لكن سنة بداو يجيو سياح من العام اللي فات. الشنوا عندهم 90 مليون سائح، والسائح عنده الوكاسيون توريستيك 150 مليون سيدي، 150 مليون الوكاسيون توريستيك نتاع السائح الوحيد. ولو عملوا فورمول جديده ملي كانوا بعض الالاف توا زادوا وصلوا 30,000، يعملوا فورمول باغ اكزومبل معناها يمشي لباريس وروما بعد يجي على تونس، ولا يمشي للقاهره وتونس وحاجات كيما هكا. دونك كي سالوهم قال لهم علاش؟ قال لهم سوم انتريسي بار لافريك، وتونس هي بوابه افريقيا. الروس نفس الشيء، يحبوا يدخلوا، قالوا تونس بالنسبه لنا مهمه لانها باهي ندخلوا فيها. والصينيين شفت في عديد التقارير سفيان ما يمشيوش كوبل فقط، يمشيوا عائله كامله، معناتها البو والام وابنهم والبو والام نتاعهم، معناتها يمشيوا اقل شيء 5 من الناس ويمشيوا ويقعدوا. كيما الروس مثال توا اليوم وزير السياحه اليوم العشيه يمكن تقدم المشروع الميزانيه في المجلس. شوف انت الروس يقعدوا عشاء ويصرفوا، وكي جبنا السنه 580,000 روسي مهم جدا، 550,000 عملوا 620,000 في حين ان بلاد كما المغرب جابوا كان 60,000 يعني، ويقعدوا 10 ايام. النومبر دينويتي نتاعهم اكثر من الاخرين يصرفوا. الشنوا كيف وقلت لك اللوكاسيون توريستيك نتاعهم كبيره. والشنوا انت كي تمشي لباريس ولا تمشي روما ترى كان الشنوا لي جابوني ويمشيوا معناها ويصفروا ويقعدوا ويصرفوا ويمشيوا ويجيوا عائلات ويلموا فلوس ياسر ويشريوا لي برودوي دو تيروار ويصوروا كل شيء ويحبوا السياحه الثقافيه، عندهم ميل السياحه الثقافيه. دونك اليوم احنا افريقيا جايينها الشنوا، جايينها الامريكان، جايينها الروس، داخلين الناس كل من جديد لي بوتنسياليتي نتاع التطور في افريقيا. اما افريقيا شمال افريقيا اكيد جدا ان شاء الله تنتع شمولها، اما افريقيا الغربيه ولا افريقيا شرق افريقيا. وشفنا مره وقع لقاء عملته لوتيكا نتاع جماعه الكوميسا، وهي السوق الوحده نتاع القرن الافريقي وافريقيا الشرقيه، وكذلك الافريق
السهريان يعني منطقة الساحل والصحراء، وأفريقيا كذلك الغربية، وأفريقيا الاستوائية، والأفريقيا الأوسترال، معناها كلها. معناها ثم مناطق اليوم كي تحكي البوتسوانا، تحكي ناميبيا، تحكي لجنوب أفريقيا، تحكي لأثيوبيا اليوم من أكثر الدول المتقدمة. عندها رواندا كي تحكي عليها، البلاد اللي عرفت مشاكل كبيرة. أنغولا اللي ولاو اليوم يهاجروا البرتغيز باش يمشيو يخدموا في أنغولا، ولاو لي زونغولي يعملوا دي كوتا للي برتغي. معناها ثم أشياء قاعدة تصير في العالم، واحنا مازالت الدبلوماسية نتاعنا راقدة وناعسة وتنعس باش يقول فمي على كذا، وحالتها حليلة، ومعناها مازال يفول اليوم ناخذ قرارات. كي رئيس الجمهورية يمشي سبيان، لكن ما يلزمش يكون اناكت ايزولي او يتيم. هذا المتابعة والحكومات تتحرك والمؤسسات الوطنية تتحرك. كاب اف ام الكلمة ليك.